السلام عليكم خاوتنا، انا راح نحكمو دوك حبيبنا، ان شاء الله يتنحكم خاوتي. دوك نحكموه نمرمدوه فيها خير خاوتي. تبعوا الحلقة. صباح حبيبي. والله غالبين يا خويا. السبت هذا. انا شك تضحك شغل يا اخو. انا؟ والله ما حميدي. راك تضحك شغل ما فهمتش. اسبانيا مهبول يا اخو، انت غير جيت قلت لي واش نديماري وانا خاطيني يا اخو. خاطيك هو جابك ما جيت معاه déjà علاش جيت علاش جيت؟ ها؟ عاد تقصر يا اخو ماشي sérieux. لا صح علاش جيت انت شغل صاحب اسبانيا؟ وعلاش تقول لي خاطيني؟ هو جاب لي معاه. نعم؟ هو جاب لي معاه. ايه normal علاش قلت لي انا خاطيني؟ Normal قلت ما على بالي بوالو انا يا اخو، قال لي يا تجي معايا نروحوا نروحوا. علاش ما عجبكش الحال؟ علاش ça fait plaisir يا اخو، علاش رجال كيما انتم الله يبارك، ما ولاد فاميليا يا اخو ما عجبنيش الحال. الله وسوستني يا علاش يا اخو، خسارة عليك يا خويا، انا vrai ولد فاميليا الجالي مليك. ما انا ولد فاميليا. كان ما شافنيش كان ما شافنيش انت كما وصاحبي كذا ما يجيبنيش. لا خويا. صح. لا بصح انت كاك تقول لي هكاك شغل حنا ماشي ولاد فاميليا. خسارة عليك يا اخو، عيب عليك يا اخو. لا تسمع صح انا ما نعرفكش خويا. والله انا كنت واحد اخر تخلي هكا تاع انا خاطيني زعما شغل تاع واش راني ندير معاك هضرت معاك بلا عقل. علاش يا اخو؟ ماشي هضرت بلا عقل، ماشي عيب هكذا خسارة عليك شغل زعما انتم ماشي عباد واش راني ندير معاكم. بعيد الشر يا اخو، علاش يا اخو؟ والله ما هكذا يا اخو. اي واش ما عندها هذه؟ والله ما هكذا يا اخو. اخويا بالك انا موسوس يا. لا يا اخويا، لا عم بالك والله غير اخويا اسمح لي يا اخويا الا راني غلط، الا راني غلط اسمح لي. لا ما قلت لك والو يا اخو، ما تهينيش الله يحفظك اخويا. ماشي مشكل، كيما تحب نفريوها. خذ راحتك. تما من الاخر هذه تما كيما راك حاب نفريوها. ماني حاب والو يا اخو، بارد انت تما. انت بارد يا اخو، عيب عليك على بالك. اقسم بالله غير بارد. راني مقادرك. ما تقادرنيش، هاي روح بين لي ما تقادرنيش، روح ما تقادرنيش. شبيك بصح؟ ما تقادرنيش خو. اخو معليش كيما تحب نفريوها نفريوها. يا العزيز تهضر بلا مافيا. Déjà جاني ب survêtement Lacoste ولا بالي زعما تحب رجلك تعوج لي. خويا survêtement normal طاكيني. ايه طاكيني تاع صحاب رجله كيف كي لاكوست كي طاكيني. صح انا ما كان يا خويا انا صحاب الرجله، صحاب الرجله هادو ما نحبهمش. من الاخر. من الاخر. انت صحاب رجله. ماشي صحاب رجله. وشنو انت؟ عطيني ولاد فاميليا. ايه ما كاين ولاد صحاب رجله ولاد فاميليا. ولاد فاميليا. ما تخش دخل عاقل، بارد انت بارد. بارد انت انت بارد اخويا، اقسم بالله غير بارد. كثر خيرك خويا. عيط امه عيط. واش راك حاب؟ واش راك حاب؟ عيط يا اخو. شكون هذا الانسان اللي جبت لي خو؟ ما يهضر الو. الو شكون هذا البنادم اللي جبته لي خو؟ او يهضر بالرجله خو، يهضر بالرجله. غير اسكت يا زلمة، غير اسكت، ما تزيدش تهضر كاع، parce que تهضر وجهك مكرفصهولي. دوك نشبك فيك دايرة، ما كان يقدرني الوجه اللي شبك به، انتوما ما تحبوش الوجه. بنت لك واقع عاقل انوش ولا انت قاعد تبومبي ليا انت. نهضر هكذا normal. ما تهضرش هكا، سكم هضرتك، سكم هضرتك. يا خويا اسمح لي. ما نسمحلكش، نحي يدك، نحي يدك. بارد انت يا شريك، انت la glace انت. نزيرو شوية نشرو قهوة في شعب حبيبي العزيز. واش راك حاب؟ ما نحب والو. علاش راك حاب تزير؟ قلت لك والو باش نشري قهوة. علاش راك حاب تزير؟ علاش؟ باش نشري قهوة. تشري قهوة؟ دوك نوري لك القهوة كيفاش حاب. ها؟ ما نعرفش الحيوان. وراي القهوة؟ ما كاش قهوة يا اخو. واش راك حاب؟ ماني حاب والو. واش راك حاب؟ ماني حاب والو خويا، والله ماني حاب والو، اسمح لي العزيز يا اخو. اسمح لي، استغفر مولاك خويا، استغفر مولاك، ما تقلقش روحك العزيز. اسمح لي العزيز، الله يحفظك خويا، اسمح لي خويا. خويا انت. اسمح لي. انت خويا انت. الله يحفظك، بارك الله فيك العزيز. استغفر الله. وش بك خفت؟ ماشي خفت، الدخت ولا غير. قلت هذا حبيبي انا نقصر انا. ربي شوف شوف شوف. وشنو؟ شوف كاميرا cachée. ايه. شدوها لي يا اخي. علاش؟ والله ما حبيت نكمل، شتو طايح شغل بزاف يا شمسي العزيز. شتو يا اخو، عم بالك شتو شغلني يحقل الصحة، فهمت؟ يقول لي واش راك حاب وكذا انت بارد. اخواني في طونوبيلتي واش راك حاب؟ قلنا اخويا صحة رمضانكم وتصوموا بصحة ولا هنا. وحشة لي بصحتي. صحة رمضانكم وتصوموا بصحة ولا هنا ان شاء الله، صحة. اسمع، ما تبدا تكريزان وتكتب.